تما كاين ناس تحب تروج وتحب دير المشاكل فتنة بين الناس. كاين انسان خويا ياسين تلاقاه في الزنقه، تتلاقاه في الزنقه. هادو الاشاعات ضروك عمر غريب؟ لا لا، هاد الاشاعات يضروا شكون؟ يضروا المسؤولين الفوق. كانوا les plateaux، كاين quelques plateaux تصيب واحد خليت انا هذوك اصحاب الفلسفة اللي يخيطوا البالون، اللي هما ما فهمتش انا، داو coupe du monde، داو coupe d'Afrique، ما داو والو، ما داو حتى حد، لا coupe d'Afrique لا coupe du monde. لكن عمر غريب، من حق اي واحد يعبر عن رايه في الفريق تاعو. كيفاش تعبر؟ تعبر عن رايك. الناس تعبر، ما عندهم ديبلوم، ما عندهم حتى حاجه. روح دير ديبلوم وخدم سيدي و critiquer وعسلوني critiquer. يقول لك انت كذاك ما عندكش ديبلوم. لا لا، اسمح لي. على مولودية. انا مسير مولوديه الجزائر. وكيفاش راك تكلمت على كازوني بلي مدرب مليح؟ عندي نظره، انا عندي نظره parce que سيرت فريق. انا ما جيتش، ما جابنيش ال car كيما الناس، انا ما جيتش بال car، انا زدت هنايا ماشي كيف كيف. جات ال car حطتني ومن بعد قاعد نستغل نشوف فيك تلبس الصباط ولا بليغة. ياسين ما تمسخرش بينا. عندي نظره parce que سيرت فريق. انا ما جيتش، ما جابنيش ال car كيما الناس، انا ما جيتش بال car، انا زدت هنايا ماشي كيف كيف. جات ال car حطتني ومن بعد قاعد نستغل نشوف فيك تلبس الصباط ولا بليغة. ياسين ما تمسخرش بينا. انا نهضر لك على الناس كثروا ياسين. c'est l'Algérie، فهمني. انايا اعطيتني الفرصه، انا زايد من هذيك المنطقة اللي جاية في نقولها الشعب زايد في بني وقاك، fier de l'être à 40 كيلومتر قبل ما تلحق لبرج بوعراريج. بني وقاك. زايد في الجبل الفوق، وفي الجبل يقول لك اللي زايد في الجبل كاع عندهم النيف ورجال، فهمني. وجيت للجزائر مولا 4 سنين او 5 سنين في عمري. فاش جيت عليه؟ جينا فاش جينا في ال transport اللي كاين، ما جينا جي في مرسيدس الفقر وكذا. جينا سكننا في تيليملي، الناس اللي كانت ما تدخلش للتيليملي. كنت نسكن في تيليملي en face la Robitaille، يقولوا لها المرجع، الناس تيليملي يعرفوا، كاين l'ambassade d'Allemagne، فهمني. ومن بعد من تم رحنا سكننا في القصبه. ولهذا انايا نعتبر روحي toujours وليد تاع l'intérieur، l'Algérie profonde، je fais partie. الجزائر العميقه. عميقه. علاه نفخر بهذا الشيء؟ لان مسؤولين كبار في الجزائر ما همش زايدين في العاصمة وهما مسؤولين كبار. نهار تشوف العربي بن مهيدي، patron de la bataille d'Alger، وليد عين مليله، وانا نفخر كي نشوفوه، نبكي نفرح. وهذه هي الجزائر العميقه. اللي الجزائر c'est pas Alger والو. انا كابر في Alger وكابر في وسطها. قسم. مولا 4 سنين ولا 5 سنين وانا فيها. بصح الجزائر c'est l'Algérie، l'Algérie profonde. faut jamais sous-estimer ولا تحقروا ناس تاع برا، jamais. والناس ما لازمش تحقرهم، خاطرش بهذوك الرجال اللي جات اللي اليوم رانا نتكلموا في البلاطو، رانا حرين. ولهذا الشرق نحبهم، غرب نحبهم، وال sud نحبهم. جنوب. والقبائل نحبهم، وال centre كيف كيف. وشفنا ما قدمته للمولوديه من القاب، يكفيو يكفيو، نعم. حنا صح جزائر ماشي فستي. وتحب تعرف بلي جزائري، ارواح تشوف ال compte تاعي وين ساكن، هذا ما كان. كي تصيب في ال compte تاعي برديده قول لي لا طلع عليك، انت ماشي جزائري. واضح. بهذا ننهي حصة اليوم.